عندي. صلى الله عليه وسلم. اللي راقد في دارهم الصباح ينوض من 11 اللور تاع النهار يقول لك كلش غالي. حدوهم معكم في شريك l'enveloppe اللي كنتوا حديروا فيها الدراهم، حديروا فيها الكباش وتروحوا. أنا قدام- شنو سلا والدك راه يسقسي هذا كيما راك تشوفي، هذا يقول له 8 9 10. عطاو 7:30 مثلا. 7:30، لا لا، 7:30، ما لقيناش حاجه. الحاج هذا فرشيطه ما يجوش ب7:30، عطاوك 7:30. يا وراني داين نكسب فيه ربي فيه وياكلوا من العام الجاي هو ياكل ومن بعد قاعد راك عارف كيما هاك ويجلد يقرض فيا انا وليدات. واحد اللي يخلص 5 ملايين 6 ملايين في الشهر ماهوش يطيق يدير السنه. كاع بدراهمهم الكل، كاع العبد بدراهمه. ماشي كاع عبد. وراس القربه لا كاع بدراهمه. انا حدث خويا هنا انا خبرك. مستورده وتاعنا هنا 5 ملايين 4 ملايين و800 سنه ما شاء الله. Bien sûr، 5 ملايين يدير شطارات بهذا حتاكلوهم الحاج، حدوهم معكم في شريك l'enveloppe اللي كنتوا حديروا فيها الدراهم، حديروا فيها الكباش وتروحوا. انا قدام الجماعه هنا روح معايا بات 4 ليالي تبات عساس عليها في البرة. بات عساس عليها. والله ما يقعد. شوف الموال من بكري بات مع زوايل وبات من بكري. بكريه والله لا نرقدوا بالنوم، ما كانش اللي توشيك. دوك انت راك في الطريق تمشي 170 180 ينحى لك. ها هما خلوق هنا السوق اللي فات نحوا 8 في الطريق، ما كانش حاجه هابطه والله الا السنة. النخاله جبناها ب 600، الشعير والله غير جبناها ب 650 نوكلوا به. عندك هذو شهرين اللي فاتوا دوك انت الحمد لله يا رب. تاع السنه هذا الخير اللي عطاهنا ربي سنه، يعني العام الجاي يكون المال ناقص. ان شاء الله. العام سوق الاول تيارت. Par rapport يعني لو كان كومباروه انا مع نقول لك دوكا ولايات في الكبش واحدة أخرى. دوكا في الكبش العام اللي فات لدوك زياده 6 ملايين 7 بزاف خويا. عيدوا وحدكم الحاج، السلام عليكم. الشعبي المواطن يقول لك الموال راه مغلي، الموال يقول لك الشعبي ماهوش حاسن عوني في من شكون؟ صلى على النبي. صلى الله عليه وسلم. اللي راقد في دارهم الصباح ينوض من 11 اللور تاع النهار يقول لك كلش غالي، واللي بات قاعد والصباح يصبح وليداته يجراو بالحفه وبالحجر وفي سيدي عبد الله اللي قضبهم يقول لك يقولوا له راك تبيع خو هذا عندك تبيع عام الاول حتى ب 18، ها هم عاطين لي 12 ونص. شوف شحال راهم مخلي، شحال راهم مخلي.